عجبك العويوان؟ مزيون. واذا جبتي العدول دابا نتزوج به. والله الا كانت ليك ولا تزوجتي بحال هاد الماركة. اول رجل تلاقيتيه في الطريق كحمقتي، كاش وقع في مخك؟ انا بغيت غير نزرب على هادشي نسالي دغيا باش نرجع انا وياك كما كنا. انت اللي عملتي المشكل وانا اللي خصني نجبر له الحل. رجعت رخيصة عندك المدنيه. حاشا لا، هاد الهضرة ما كايناش، بالعكس انا بغيت نزرب على هادشي دغيا باش نرجع نعيش الحياة انا وياك. باش تعيش الحياة نتزوج انا بمول فريش كليمون. راه هو اللي لقيت قدامي والله عمرها دار ودرويش وما متبوعش، ما كاين لا احمد لا محمد وسكوتي. غادي نديرو داك الشيء مستور وحتى واحد ما يسيق علينا الخبر ونرجعو. بعد مني المدني، ما تطولنيش يا دماغي، انا فيا الجوع. صافي واخا، انا نعيط ليه وكولي اللي بغيتي، غير بردي انت ما تبقاش معصبة. عافاك خي محمد، جيب معاك الكارطه المدام تاكل. ما عندناش الكارطه، بحال نقول لكم شنو عندنا. عندنا فلفل، عندنا طاجين ديال الدجاج بالزيتون والليمون، وعندنا solomillo ب champiñones، وعندنا سكرة الكفتة مقوره بيضات بلديين. واخا، عرفتي شنو غتعمل؟ عمل لي شوية من كل حاجة. نعم. جيب لي كل شيء اخاي. كل شيء؟ كل شيء. صحة وراحة لاله، مرحبا بك، نجيب لك اللي بغيت. عجبك العويوان؟ مزيون. واذا جبتي العدول دابا نتزوج به. والله الا كانت ليك ولا تزوجتي بحال هاد الماركة هادي، واخا نعرف نتسنى حياتي كاملة تنتكمش ونشيب، والله لا ديتي. وانا حق السما الحبيبين ما غنتزوج بشي واحد ما بغيتوش. انا اللي غنسكن معاه في بويز ماشي نتينا. غتحيدي هاد الهضرة من فمك وما تعاوديش تقولها. ما كاين لا بيت ما تقسم مع لا سطح لا كوزينه، ما تعاوديش تقول هاد الهضرة. لا لا، دابا الطاجين فلفل تنجيب لك اللي بقى. شكرا غزال الغزلان. سير غزلان سير، وما تعاودش تجي، جيب شي واحد اخر يدير ال service بلاصتك. خدمة الملاوطه.